اهلا وسهلا بيكم في ساندوتش وحاجه ساقعه. النهارده هنعمل ساندوتش اسكالوب بصوص الباربيكيو. هنطلع فاصل ونرجع نشوف مكونات الساندوتش. مكونات الساندوتش: اسكالوب بانيه موجود عندنا جاهز، بودرة بصل، صوص تشيلي، كاتشب وباربيكيو وطماطم. ساندوتش بسيط، هنحط طماطم، بودرة بصل، شوية من تشيلي صوص، كاتشب، صوص الباربيكيو. ونقلب. كده الساندوتش جاهز، ساندوتش اسكالوب بصوص الباربيكيو. هنطلع فاصل نرجع نعمل العصير. النهارده هنعمل خوخ بالصودا. المكونات: خوخ معلب، صودا، وشويه شربات نعناع. نجيب خوخ، الصودا، شوية من شربات النعناع، نقفل ونخلط. كده العصير جاهز، خوخ بالصودا، ساندوتش وحاجة ساقعة. بالهنا والشفا.